السلام عليكم المشاهدين. كما راكم تلاحظوا هنا هذه اردوس. عندي واحد الصديق نسب له. هو عنده دبلوم في جيني ميكانيك، ما شاء الله عليه. قام بعملية تعديلات على هذه السيارة، كنا نوصل لكم فيديو من قبل. هو الآن جاب لنا طريقة جديدة وواحدة أخرى اللي هي وضع محرك ار 25 في السيارة من نوع اردوس، ولا بوات ار 25 او الموتور دبل كور. ما شاء الله، قام بعض التعديلات الخفيفة على مستوى الهيكل السيارة من الجانبين ووضعه في سيارة اردوس الفرنسية. والله يا اخواني نحييه ونقول له شابو، ما شاء الله ما شاء الله عليك. دوك تشوفوا رايح ينوضها وتسمعوا النقرة تاع الموتور، وخليكم نتوما لاحظوا وعبروا كيما بغيتوا، وماذا بكم دعمونا بجام ولايك في الصفحة. اسمعوا النقرة تاع الموتور اول مرة شوفوا الموتور بعينيكم. اسمعوا النقرة خواتي. تهلاو تهلاو، بارك الله فيكم في جام لاباج. الله يحفظكم.